68 مليار دولار عجز في ميزانية الجزائر. هل هذا يعني أننا متجهين نحو الإفلاس؟ باش نفهموا الرقم هذا اللي تردد كثيرا لازم نفهموا ميزانية الجزائر وقانون ميزانية الجزائر من الأساس. في الفيديو هذا راح نتطرق إلى الميزانية، التعريف تاعها، تعريف الإيرادات، تعريف النفقات، العجز في الميزانية، العجز المتوقع والعجز المحصل، صندوق ضبط الإيرادات، وأيضا نتكلموا على الدين الداخلي وطرق تغطية العجز سواء التمويل التقليدي والتمويل الغير تقليدي، وبعد ذلك نتحدثوا على العجز ونمدوا نتيجة في النهاية أين نحن وما هي الوضعية الحالية وما هي الحلول الممكنة مستقبلا. لذلك باش يكون عندكم فهم كبير للموضوع هذا لازم تتبعوا الفيديو هذا للنهاية، لأنه راح يكون كاين تسلسل في طريقة طرح المعلومات الموجودة به. أيضا نتمنى أنكم تتفاعلوا معه، تشاركوه باش هكذا توصل المعلومة، واللي عنده سؤال بطبيعة الحال يقدر يخليه في التعليقات، وبإذن الله راح نحاول نجاوب على الأسئلة هذه، سواء نرد على التعليقات وعلى الغالب ممكن ندير مباشر أو نعاود ندير فيديو خصيصا باش نجاوب على أهم الأسئلة. تعريف الميزانية بكل بساطة هي الخطة المالية لحكومة معينة خلال سنة، ونطلق عليها الميزانية السنوية، واللي تحدد حجم الأموال اللي ممكن تدخلها تلك الحكومة على شكل إيرادات، وفي نفس الوقت حجم الأموال اللي ممكن تنفقها ولا تفكر أنها تنفقها خلال السنة المالية، واللي نطلقوا عليها النفقات. الإيرادات وبكل بساطة هي إيرادات الدولة، سواء إيرادات ضريبية وإيرادات غير ضريبية. الإيرادات الغير ضريبية تقدر تكون مثلا مداخيل الشركات الوطنية، الغرامات مثلا. كي تروحوا للنفقات راح تلاحظوا زوج عبارات مهمين اللي هي اعتمادات الدفع ورخص الالتزام. اعتمادات الدفع بكل بساطة هي المبالغ التي سيتم إنفاقها، أما رخص الالتزام هي مبالغ على الغالب تكون أكبر، وهي الحد الأقصى لما يمكن إنفاقه في قطاع معين. مثلا نقولوا قطاع التربية نخصصوا له مليار دولار التزامات الدفع، هنايا اعتمادات الدفع راح تكون أقل من مليار دولار، ويمكن أن توصل المليار دولار اللي هي الالتزام تاع الحكومة بالنسبة للقطاع هذا كحد أقصى. الآن راح نتطرق لأهم الأرقام اللي جات في قانون الميزانية اللي خاص بالجزائر لسنة 2025. الأرقام أغلبها حسب المصدر الرسمي مذكورة بالدينار الجزائري، اجتهدت وحولتها للدولار الأمريكي، يعني راح نقراها لكم بالدولار الأمريكي. نقطة واحدة أخرى اللي هي النسبة المئوية، ما لقيتش صراحة نشوف في الأرقام، ولكن غايبة النسبة المئوية في التغير وكم تشكل بالنسبة مثلا للإيراد قطاع معين بالنسبة للإيرادات الكلية. راني خدمت النسبة المئوية هكذا باش يكون عندنا فهم أكبر. الحاجة الأولى اللي نبدأ بها اللي هي الإيرادات المتوقعة للجزائر سنة 2025 راح تكون في حدود 63 مليار دولار، من بينها 37 مليار دولار مداخيل خارج قطاع المحروقات، واللي تمثل تقريبا 60% من الإيرادات العامة للميزانية، بينما 25 مليار دولار راح تكون مداخيل اللي جاي من قطاع المحروقات، ونطلقوا عليها الجباية البترولية، وهي مداخيل الدولة من الشركة، من الضرائب اللي تدفعها الشركات في سواء جزائرية وأجنبية في نشاطها في قطاع المحروقات سواء البترول أو الغاز. النفقات المتوقعة راح تكون في حدود 124 مليار دولار، وهذا يخلينا في عجز اللي يساوي 97% من إجمالي الإيرادات. أما العجز في الخزينة العمومية راح يوصل تقريبا 68 مليار دولار، اللي تقريبا يمثل 108% من إجمالي الإيرادات، يعني عندنا تقريبا النفقات ضعف الإيرادات. الفرق بين العجز في الميزانية والعجز في الخزينة، العجز في الميزانية هي العجز في الأموال في المخطط المالي اللي تحدده الحكومة، أما العجز في الخزينة هي العجز الخاص بالأموال اللي تدخل لنا للخزينة واللي تخرج من الخزينة. كاين مبالغ مالية معينة ما تكونش في قانون الميزانية ولكن تدخل في رصيد الخزينة سواء بالموجب سواء بالسالب.
باش يكون الفهم أوضح خليني نشارك معكم التقرير هذا اللي صادر عن وزارة المالية الخاص بمشروع قانون الميزانية لسنة 2025 واللي فيه كل ما يتعلق بالمخطط المالي للحكومة الجزائرية فيما يتعلق بميزانية الدولة لسنة 2025. في التقرير هذا مانيش راح نتكلم على كل ما ورد فيه، ولكن راح نتكلم على أهم ما ورد فيه باش تكون عندنا معطيات اللي نبنوا على أساسها تحليل اللي نخرجوا به بنتيجة في النهاية. السعر المرجعي اللي حددته الحكومة الجزائرية هو $60، يعني $60 للبرميل، وهذا اللي راح يأثرنا بطبيعة الحال حتى في مداخلنا من الغاز. على الغالب راح نخلصوا بسعر في نهاية السنة، راح نخلصوا بسعر متوسط سعر البرميل تاع البترول في الجزائر راح يكون أكبر من $60. عندنا هنايا $70 اللي هو سعر السوق الخاص بالبترول، بمعنى $70 هنايا هو السعر اللي حددته الحكومة اللي هو يمثل سعر السوق وليس السعر المرجعي، ما نبنوش عليه الميزانية. وهذا راح يأثرنا أيضا في ميزان المدفوعات مداخل الدولة، يأثر لنا في الميزان التجاري احتياطيات الصرف، ولكن هذا اللي يهمنا أكثر اللي هو $60. والفوليوم يعني الحجم تاع الانتاج ما راحش يتغير كثيرا، راح يرتفع فقط ب 1.9%، وبالتالي ما راحش نتوقعوا انه يكون كاين مداخل كبيره من المحروقات مقارنه بسنه 2023، خاصه في ظل اسعار 2024 عفوا، خاصه في ظل الاسعار الحاليه اللي عندنا. يبقى انتاج الجزائر خاصه من البترول ضعيف، وتاثيره على المداخل في النهايه يشكل فقط تقريبا 35% من اجمالي الجبايه البتروليه، يعني اجمالي مداخل الجزائر من الضرائب اللي مفروضه على قطاع المحروقات. في جانب النفقات واللي هو يشكل ثاني اعلى نسبه من نفقات الميزانيه الجزائر الخزينه بعد التحويلات الاجتماعيه، عندنا لي ديبونس دو بيرسونال يعني نفقات الموظفين، واللي هنايا كيما راكم تشاهدوا فيها تجاوزت 4445 مليار دولار الدينار، عفوا مليار دينار، اللي هي تقريبا 33 مليار دولار، واللي تشكل لنا حوالي 26.47. ولكن لازم نعرفوا حاجة مهمة اللي هي كما راكم تشاهدوا هنايا النفقات على الموظفين الإجمالية لتابعين القطاع العمومي راهي 34.18% من إجمالي النفقات، يعني ارتفعت لنا هنايا ل 5743 مليار دينار. لماذا؟ لأنه بكل بساطة كاين وظائف أخرى اللي تنتمي لقطاعات أخرى مثل القطاعات الاقتصادية، الشركات الاقتصادية التابعة للدولة وما إلى ذلك، اللي خارج الإدارات المركزية ولا مركزية اللي تابعة للوزارات، وهذو الوظائف اللي يشكلوا لنا يرفعوا لنا النفقات الموظفين ل 34.18% من إجمالي النفقات، وهذا رقم كبير اللي يخلي كاين ضغط على الحكومة الجزائرية انها ما تقدرش تنقص في النفقات. المقابل فونكسيونمون دي سيرفيس اللي هي نفقات التسيير عندنا تقريبا القيمة تاعها في حدود 3.16 مليار دولار، وهنايا راه كاين انخفاض تاع 6% تقريبا مقارنة بسنة 2024. يعني هنايا رانا عندنا تقريبا انخفاض ب 5% مقارنة بسنة 2024، وهذا اللي يخلي لنا الخدمات اللي راح تقدم العمومية تكون أقل نوعية من الخدمات اللي قدمت في 2024. لي فونكسيونمون دي سيرفيس هي النفقات تاع التسيير، مثلا كي تروح للمستشفى تلقى سيارة إسعاف، هذيك سيارة الإسعاف راهي داخلة في التكلفة تاعها، راهي داخلة في نفقات التسيير. هذا غير مثال، مثلا الانترنت، مثلا الكهرباء في مؤسسة من مؤسسات الدولة، أي كل ما يتعلق بالصيانة بكل شيء يدخل في نفقات التسيير. وهنا يأكد لنا أنه كاين ضغط كبير على في ميزانية الجزائر اللي خلاهم يخفضوها لأنهم يقدروا يتقشفوا فيها. عندنا الاستثمار واللي القيمة تاعو ما زالت صغيرة حوالي 23 مليار دولار، وهذا راح يخلينا نتسائلوا على مخطط الحكومة عن طريق الميزانية لدعم الاستثمار. حاليا القيمة تاعو ما زالها قليلة، واللي تشكل فقط نسبة 18.62% من إجمالي النفقات الخاصة بالميزانية. عندنا هنا التحويلات واللي هي رقم تشكل تقريبا 34% من
النفقات اللي القيمة تاعها راهي تقريبا في حدود 43 مليار دولار، وهذا رقم كبير. يعني رانا نتحدثوا على 35% بالضبط من إجمالي النفقات. راح نرجعوا لها نزيدوا نتفصلوا فيها لاحقا. يعني الآن لما نكمل فقط النفقات هنايا الرئيسية. عندنا ثاني هذه تهمني شوية اللي هي لي ديبونس امبريفي، يعني النفقات الطارئة، وهذه اللي نقدروا نشوفوها مثلا في الحرائق في الفيضانات، وهي قيمة مالية اللي حاليا تقدر تقريبا ب 16 مليار دولار تخليها الحكومة للحالات الطارئة. هذا الرقم أنا نشوفه اللي يشكل تقريبا 3.13% عفوا من نفقات الحكومة. نشوفه رقم من إجمالي النفقات، نشوفه رقم كبير. يعني على الغالب ما راح نستهلكوا كل هذا الرقم. في المقابل حابكم تسجلوا هذا النقطة عندكم باش نرجعوا لها لما نطرقوا للفرق بين النفقات الحقيقية المحصلة والنفقات المتوقعة. لاني قلت لكم في منشور هنايا في قناتي على اليوتيوب انه كاين يا جماعه فرق كبير بين النفقات المتوقعه والنفقات المحصله، وهذه اللي راح تاثر لنا على الملخص اللي راح يمدوه على العجز المتوقع والعجز المحصل في النهايه بالنسبه لسنه 2025 فيما يتعلق بميزانيه الجزائر. بطبيعه الحال راح نكون مختصر قدر الامكان، راح ما نطرقش لكل شيء، ولكن اهم يعني ما جاء في قانون الميزانيه. راح نفصل شويه في الاستثمار، نفقات الاستثمار. نفقات الاستثمار عندنا برامج جديده، عندنا اعاده تقييم، وعندنا برامج قيد التنفيذ. وكما راكم تشوفوا بطبيعه الحال رخص الالتزام اكبر من اعتمادات الدفع. هذا الحد الاقصى اللي راح تمد الحكومه الجزائريه فيما يخص البرامج الجديده، ولكن ما التزاماتها بالدفع راح تكون بالرقم هذا اللي هو 66 مليار دولار. عندنا هنايا اعاده التقييم واللي هي تقريبا في حدود 2.68 مليار دولار، تبقى مقبوله مع انه رقم سلبي. هذا دليل انه يعني عندنا مشاكل في دراسه الاستثمارات الجديده هنايا اللي نديروا لها اعاده التقييم. عندنا مشاريع قيد التنفيذ، عندنا تقريبا مبلغ 16.34 مليار دولار، وعندنا مشاريع كثيرة قيد التنفيذ خاصة في مجال تحلية البحر. نعطيكم مثال على الاستثمارات الجديدة، مثلا مشروع الجزائري القطري. لو تتعمقوا في قانون الميزانية هنخلي لكم الرابط في الجريدة الرسمية، راح تلقاو مبلغ 8 مليار مخصص في السنة المالية هذه للمشروع القطري هذا عن طريق صندوق دعم الاستثمارات. وانا قلت لكم باللي مانيش ايجابي بزاف مع المشروع هذا بكل بساطة، لانه الدولة الجزائرية راح تدخل بنسبة هي الأكبر في التمويل، والقطريين يعني أكثر حاجة نقدروا نستفادوا منها هي رؤوس الأموال. اللي يحب يروح للقناة على اليوتيوب، في قناتي على اليوتيوب أو كاين الفيديو نطرق فيه بالتفصيل للمشروع هذا ورأيي فيه. على كل حال حبيت نمد لكم فقط مثال عملي على ما هي البرامج الجديدة في الاستثمارات. حبيت أيضا نفصل في التحويلات اللي هي التحويلات الاجتماعية. كما راكم تشوفوا هنايا دعم الحبوب وصلنا تقريبا 2.7 مليار دولار، رقم كبير. هذا اللي خاص بدعم الحبوب، يعني الديوان الجزائري المهني للحبوب، الديوان الوطني الجزائري الوطني والمهني للحبوب. رانا عندنا 348.96 مليار دينار جزائري مخصصة كدعم اللي هي تقريبا 1.7 مليار دولار. عندنا الحليب رانا ندعموه أكثر من 770 مليار دولار. عندنا المياه المحلات 88 مليار دولار واللي هي في حدود 650 مليون دولار، عفوا هنا 770 مليون دولار عفوا. المياه المحلات بطبيعة الحال الفاتورة راح تكون أكبر وأكبر بكثير، لأنه تكلفة المتر المكعب من الماء المحلى راهي كبيرة، ولازم تدعم الدولة أكثر من دعمها للمياه المتجددة حاليا. خذوها بعين الاعتبار أن التكلفة هذه راح تزيد كثيرا في قادم السنوات. بطبيعة الحال هذه المساعدات، هذه الدعم للمواد، احنا رانا نتكلموا هنا على الدعم للمواد فقط. أما إجمالي التحويلات رانا تكلمنا عليه هنايا واللي يشكل تقريبا 44 مليار دولار. 44 مليار دولار كلها رايحة في تحويلات الدعم الاجتماعي، وهذا مبلغ كبير وكبير جدا. على كل حال نعاود نرجع ليه من بعد في النظرات الميزانية والحلول الممكنة مستقبلا. هنا نتفصلوا نوعا ما في الإيرادات. الإيرادات تاع الدولة أغلبها هي إيرادات ضريبية واللي تخلي يكون عندنا 56 مليار دولار.
56 مليار دولار من إجمالي الإيرادات اللي تمد لنا نسبة تاع 89%. يعني 89% هي من إيرادات الدولة الجزائرية هي إيرادات ضريبية. هذه 56 مليار دولار عندنا ضريبة الدخل، ضرائب على الدخل تقريبا في حدود 15 مليار دولار، وهي أعلى ما يعني نسبة تمثل إجمالي يعني إجمالي مداخيل الدولة الجزائرية من الضرائب اللي هي 15 مليار دولار ضرائب على الدخل. عندنا الضريبة على رأس المال اللي هي خاصة برؤوس الأموال في قطاع الاستثمار خاصة، عندنا تقريبا 595 مليون دولار فقط. يعني هنا يعكس لنا واقع التحصيل الضريبي في القطاع الخاص خاصة في الجزائر، البيزنس مثلا والأعمال وما إلى ذلك. عندنا الضريبة على الاستهلاك واللي القيمة تاعها أيضا مرتفعة مقارنة مع الأرقام هذه بطبيعة الحال، اللي هي 11 مليار دولار. يعني ضريبة على الاستهلاك الإجمالي تاع 11 مليار دولار من 56 مليار دولار إجمالي مداخيل الجزائر من الضرائب اللي تشكل 89% من مداخيل الجزائر في الميزانية، يعني مداخيل الخزينة العمومية المتوقعة بطبيعة الحال حسب قانون الميزانية لسنة 2025. عندنا هنا الغرامات اللي حبيتوا تزيدوها فقط 220 مليون دولار، هذول غرامات وما إلى ذلك. صافي الجزائر راهي تدخل صراحة من الغرامات لا بس 220 مليون دولار، مانيش غلط، ماشي 22 مليون. زيدوا تحققوا منها، تعبوا شوية انتوما ثاني ما تعبوش. هذا اغلب ما جاء في مشروع قانون الميزانيه للجزائر اللي عرضته امامكم. راح نخلي لكم الرابط اللي يحب يزيد يتعمق اكثر ويقراه كله، ننصحكم يعني طالعوه باش تكون عندكم نظره اعمق على قانون الميزانيه في الجزائر. وانا نقول لكم خاصه في الجزائر ميزانيه الجزائر راهي تاثر كثيرا على الوضع الاقتصادي تاع الدوله اللي راك عايش فيها على صعيدك الشخصي، لانه معروف الاقتصاد الجزائري نسبه عاليه منه تمويل حكومي. رانا نتحدث تقريبا على 50% من الناتج المحلي الاجمالي تاعنا نفقات، بمعنى اخر انه الدوله الجزائريه تنفق تقريبا 50% من الناتج المحلي الاجمالي تاعها اللي هو صغير، وبطبيعه الحال هذا يؤدي انه النفقات الاجماليه تاعنا صغيره. كتعليق بسيط، واضح انه كاين ضغط كبير على قدره الانفاق للحكومه الجزائريه، وهذا نقدروا نستنتجوه في انهم قللوا اكثر قدر ممكن نفقات التسيير الخاصه بطبيعه الحال المؤسسات العموميه ولا حتى ممكن الشركات الوطنيه، وهذا اللي يخليهم يحاولوا يتقشفوا قدر الامكان في الميزانيه، بينما في الاجور من الصعب عليهم جدا انهم يقدروا يتقشفوا فيهم، لانه هذا راح يؤدي الى مشاكل اجتماعيه كبيره وازمه اجتماعيه. ايضا لاحظوا انه الاستثمار ما اداش الحصه اللي لازم يديها اذا اردنا اننا نروحوا لخلق الثروه وانه نوسعوا الوعاء الضريبي تاعنا. ايضا نقدروا نستنتجوا انه العجز كبير، المتوقع كبير نوعا ما، لانه راح يشكل لنا تقريبا 100% من اجمالي الايرادات تاعنا، يعني ضعف الايرادات تاعنا، وهذا اللي يخليه في حدود تقريبا رانا نتحدثوا على 42% من الناتج المحلي، عفوا رانا نتحدثوا على 25% من الناتج المحلي الاجمالي عجز في الميزانيه لسنه واحده متوقع، وهذا نقدر نقوله كبير. ايضا نقدروا نفهموا انه كاين فرق بين العجز المتوقع والعجز المحصل في نهاية السنة. مثلا الميزانية المخصصة للطوارئ واللي نشوفها أنا كبيرة في حدود 16 مليار دولار، هذا اللي يخلي ربما العجز المحصل في نهاية السنة أقل من العجز المتوقع. أيضا العجز المتوقع يعني تقريبا يتأثر بالكثير من العوامل، ليس فقط الميزانية الطوارئ مثلا، لا حتى التنفيذ تاع المشاريع الاستثمارية. على الغالب بطبيعة الحال إذا كان عندنا تنفيذ ميزانيه بنسبه قليله، وهنا نقدروا نروحوا لصندوق النقد الدولي والتقرير تاعو كما راكم تشاهدوا، نسبه تنفيذ الميزانيه في الجزائر ما لم تتعدى في اي سنه 89%، وهذا اكيد راح يكون نسبه التنفيذ قليله في قطاع الاستثمار، نفقات الاستثمار. لماذا؟ بطبيعة الحال لأنه على الغالب النفقات الخاصة بالموظفين والتحويلات الاجتماعية راح تكون نسبة التنفيذ فيها تقريبا 100%، لأن ما يقدروش ينقصوا في الأمر هذا. ولكن نفقات الاستثمار ممكن استثمارات تعطل، استثمارات تلغى، بالإضافة بطبيعة الحال إلى
النفقات الطارئه واللي نخصصوها للحالات الطارئه اذا ما كانش عندنا كوارث طبيعيه. شرحنا ما هو الفرق بين عجز الميزانيه وعجز الخزينه. احنا راح نتكلموا على عجز الخزينه. عجز الميزانيه هو فقط تقريبا 62 مليار دولار، ليس فقط 62 مليار دولار، مع عجز الخزينه هو 68 مليار دولار. احنا الرقم اللي راح نتحدثوا عليه اللي هو عجز الخزينه. شوفوا يا جماعه، العجز هذا على الغالب ما راحش يكون بالقيمه هذه، هذا امر مؤكد، راح يكون اقل بكثير. عندنا الحل رقم واحد اللي هو صندوق ضبط الايرادات، اللي على حساب وزير الماليه السابق الرصيد تاعو تقريبا 27 مليار دولار في منتصف سنه 2024. من المتوقع انه يوصل الى 30 مليار دولار. هذا منين يجينا من الفرق الحقيقي اللي يجينا من الفرق بين السعر الحقيقي اللي سجلناه خلال السنه الماليه تاع سعر البترول في الاسواق الماليه وبين السعر المرجعي اللي تكلمت لكم عليه اللي هو 60 دولار. ايضا في حاله انه صندوق ضبط الايرادات بطبيعه الحال ما راحش يخصصوا الصندوق هذا كله من اجل تغطيه العجز، راح نروحوا الى الدين الداخلي. الدين الداخلي على الغالب هو استدانه الدوله عن طريق الخزينه، عن طريق سندات الخزينه من المؤسسات الماليه الداخليه، وهو عكس الدين الخارجي اللي نروحوا نجيبوا الدراهم من الخارج مقابل نمدوا سندات كضمان للدين. على الغالب الدين الداخلي في الجزائر دوما نروحوا للتمويل التقليدي. ما هو التمويل التقليدي؟ التمويل التقليدي بكل بساطة أن الخزينة العمومية تروح تحط السندات تاعها للبيع في الأسواق المالية، عفوا في السوق المالي، السوق الثانوي هو على الغالب سوق ما بين البنوك خاصة. وهنايا البنوك يروحوا يشروا السندات هذيك مقابل سعر فائدة. هذا راح يخلي كاين تأثير على حجم الأموال التي توجه إلى الاستثمار، لأنه بطبيعة الحال لما البنوك تلقى فرصة أنها تشري مثلا السندات، وهي على الغالب خاصة أنها بنوك وطنية، راح تشري السندات هذه من أجل تمويل الخزينة العمومية بطريقة غير مباشرة. هنايا راح يكون كاين نقصان في الاموال اللي نخصصوها الى تمويل القطاع الخاص للاستثمار، يعني الناس اللي تروح تجيب قروض من اجل الاستثمارات، لانه كثير من الاموال تاعنا اللي موجوده في البنوك راهي تروح لوين؟ للخزينه العموميه على شكل دين داخلي. هذا هو التمويل التقليدي. التمويل غير التقليدي هو الاخطر واللي على الغالب يلجؤوا ليه باش نضخوا السيوله في الشورت تيرم على المدى القصير، واللي معروف بطبيعه الحال في الاقتصاد النقدي بالكوانتيتيف ايزين. هذا اشكال كبير. لماذا؟ لانه البنك المركزي خاصه في الجزائر في ظل وجود سوق نقدي غير ناشط يروح مباشره يقرض الخزينه العموميه. ماذا يعني هذا؟ يعني وبكل بساطة أموال مطبوعة جديدة تدخل مباشرة للخزينة العمومية. في التمويل التقليدي ما كاش أموال مطبوعة، راح نروحوا نجبدوا الأموال من القطاع الخاص، من البنوك مثلا، من القطاع الخاص، وندخلوها للخزينة وننفقوها في القانون في المشروع الميزانية تاعنا أو الميزانية السنوية تاعنا. ولكن أموال تمويل غير تقليدي هي أنه البنك المركزي يفتح رصيد للخزينة العمومية ويقرضها مبلغ مالي. المبلغ المالي هذا كيكون اموال مطبوعه مقابل انه يدي سندات على الخزينه، يعني انه البنك المركزي الخزينه تستدين من البنك المركزي. لو نروح بطبيعه الحال لتقارير صندوق النقد الدولي نلقاو باللي مثلا سنه 2019 كان عندنا النوع هذا من التمويل غير تقليدي اللي بدينا فيه بطبيعه الحال في سنه 2017 ولجأنا ليه ايضا في سنه 2021. بعد ذلك بدينا نسددوا، يعني بدينا نسحبوا الكتله الزائده في الاقتصاد، وهذا كان عنده تاثير كبير على معدلات التضخم في الجزائر. راح نعاود نشرح الامر هذا اكثر ان شاء الله في فيديو قصير، على بالي بلي الامور شويه معقده هنايا، ولكن حاولوا تفهموا الفرق بين التمويل التقليدي والتمويل غير التقليدي. التمويل غير التقليدي او البنك المركزي يروح يمد الدراهم مباشره للخزينه العموميه. التمويل التقليدي لا، الخزينه العموميه تروح للقطاع الخاص للبنوك تسحب الاموال، ما كانش اموال جديده. الفرق الاساسي التمويل غير التقليدي فيه اموال جديده. حسب صندوق النقد الدولي الجزائر رايحه باش تسحب الاموال، يعني تقريبا 90% من الناتج المحلي الاجمالي نسحبوها 2025 2026 تزيد النسبه وما الى ذلك، وهذه ممكن تاثر ايجابا على معدل التضخم في الجزائر مستقبلا. التمويل التقليدي هذا والتمويل غير التقليدي كله يضاف الى الدين الداخلي اللي النسبه تاعو تقريبا في الجزائر 49%، وهي نسبه ستابل كما نقولوا، مستقره وماهيش كبيره ومنخفضه، خاصه اننا ما عندناش دين خارجي. يعني الوضع النقدي المالي في الجزائر حتى اليوم لا يزال
مستقر حتى الآن. لماذا؟ لأنه نسبة الدين الداخلي حتى الآن فقط 49% من إجمالي الناتج المحلي الإجمالي، وتبقى مقارنة بأغلب الدول اليوم اللي موجودة في العالم تبقى نسبة مقبولة، ولكن الارتفاع فيها سنويا هو اللي يقلق. يعني العجز اللي رانا نسجلوا فيه خاصة المحصل سنويا اللي النسبة تاعو كبيرة، اللي تخلي الارتفاع تاعنا متسارع جدا في الدين الداخلي، وهذا اللي يخلينا نطيحوا في مشاكل بعد 3 سنوات 4 سنوات إذا استمرينا بالطريقة هذه. بالنسبة للحلول على الغالب هي حلول معروفة متفق عليها عالميا، ولكن الإرادة تحتاج إرادة سياسية كبيرة. أول حاجة نحتاجوا أنه يكون كاين ضخ كبير للاستثمارات الأجنبية المباشرة، هذا اللي يخلي رأس المال موجه للاستثمار في الجزائر يرتفع، وهذا اللي يخلي الضريبة اللي نحصلوها من رأس المال هذا من رأس المال تكون كبيرة، واللي راهي صغيرة حاليا، وهذا اللي يخلي بطبيعة الحال الوعاء الضريبي تاعنا يزيد والتحصيل الضريبي تاعنا يزيد. النقطة الثانية هي مراجعة الدعم الاجتماعي والتحويلات الموجهة خاصة لدعم المواد الأساسية. كاين دراسة تاع صندوق النقد الدولي اللي تتكلم انه لو نخفضوا مثلا نرفعوا الدعم مثلا على اسعار البنزين في الجزائر او نخفضوها بالنصف، راح تكون تقريبا عندنا بنسبة تاع 2.5 حتى 3% تقشف في النفقات، ونربحوها من العجز الكلي المسجل في الخزينة العمومية. هذا غير مثال فقط. نقطة واحدة أخرى واللي تقدر تكون من بين الحلول اللي نلجؤوا لها أننا نحسن السوق ما بين البنوك البورصة في الجزائر والسوق النقدي المالي في الجزائر على العموم، وهذا اللي يخلي الحكومة الجزائرية تكون عندها سوق سندات نشيط اللي يخليها أنها تلجأ للقطاع الخاص، خاصة لما يكون كاين إشكالية تاع تضخم وتحب أنها تدخل الأموال للخزينة مثلا، ولا يكون عندها إشكالية تاع عجز وأنها تستدين داخليا، ولكن الطريقة هذه تكون أكثر مرونة، والمرونة في أسعار الفائدة تكون كبيرة في الجزائر. الآن تقريبا سعر الفائدة ثابت، وهذا اللي يخلينا عندنا القدرة أننا نستخدموا سوق السندات من أجل تغطية العجز مستقبلا، عوض أننا نروح للتمويل غير التقليدي اللي يعتبر خطير في الجزائر. لماذا؟ لأنه بكل بساطة الكوانتيتيف ايزين يصلح أكثر في السوق المالي النقدي النشط، لما يروح البنك المركزي يشري ويبيع السندات مثلا في الأجل القصير يوميا، ويدخل للسوق هذا ويبيع ويشري ويتحكم في أسعار الفائدة وأسعار الإيداع بما يتناسب وسياسته الاقتصادية. ولكن في الجزائر ما عندناش هذا الأمر، على الغالب نروحوا مباشرة للخزينة العمومية، تروح تجيب الدراهم من البنك المركزي بكل بساطة. طيب باع أموال زائدة في الاقتصاد تروح الخزينة تجيبها من البنك المركزي ويفتح لها رصيد بطبيعة الحال على أساس أنه دائن مستدين للخزينة العمومية. حاليا الحمد لله رانا في مرحلة أننا نسحبوا في الكتلة النقدية في الاقتصاد، ولكن صدقوني الأمر هذا خطير على معدلات التضخم، والدليل مشينا في السياسة هذه 2017 2019 وبنسبة أقل 2021 حتى لليوم ما زالنا رانا ندفعوا في معدلات تضخم كبيرة، ورانا نسحبوا في النقود عن طريق البنك المركزي هذه اللي مديناها للخزينة العمومية. والأكثر من هذا ما زالنا نستمر حسب صندوق النقد الدولي بطبيعة الحال 2026 2027 وما أكثر باش نسحبوا يعني نسبة معينة من الكتلة الزائدة هذه في الاقتصاد اللي راهي تأثرنا اليوم على معدلات التضخم. هذه بطبيعة الحال نقاط رئيسية فقط في الحلول، لأن الحلول تحتاج صراحة المختصين في الميدان في القطاعات اللي يعملوا بها، وناس تلتقي واستشارات كبيرة باش تكون كاينة حلول دقيقة. هذه فقط رؤوس أقلام إن صح التعبير على العموم، مش هي الحلول اللي معروفة اقتصاديا في الحالات هذه. نتمنى أني وفقت في الفيديو هذا، نتمنى أنكم وصلت لكم المعلومة. ما تنساوش تتفاعلوا مع الفيديو، تخلوا إعجاب على الفيديو هذا، أيضا تشتركوا بالقناة، وبطبيعة الحال كما قلت اللي عنده سؤال يخليه في التعليقات، أنا راح نحاول نجاوب عليه، ونحاول قدر الإمكان كيفاش نزيد ندير فيديو باش نرد على الأسئلة، لأني عارف أنه كاين الكثير من النقاط الغير مفهومة. يعطيكم الصحة.